أضمن طريقة ممكن تخزني بيها الملوخية هي الطريقة دي، وأنا معتمداها من زمان. خليكم معايا واحدة واحدة وإن شاء الله الطريقة هتعجبكم. بعد ما قطفت الملوخية حطيت كده فيها مية وغسلتها كويس جدا مرة واتنين وتلاتة لحد ما اتأكد ان خلاص ما فيهاش اي شوائب ولا اي طينة خالص. بعد كده هحط حلة على النار وفيها مية تكفي كمية الملوخية اللي انا هعملها. حطيت معلقة وربع من السكر ومعلقة كبيرة من الملح، ومعلقة السكر برضو تكون كبيرة، وقلبتهم كده كويس. وبعد كده اول ما المية خلاص تكون هتدخل معايا على غليان، هبتدي دلوقتي في طبق تاني كده احط فيها مية ساقعة وكمان مكعبات من التلج. وبعد كده اول ما المية خلاص قبل ما تغلي، يعني قبل الغليان بحاجة بسيطة خالص، بسقط فيها كده الملوخية بتاعتي وبنزلها كده بغمرها كلها جوه المية السخنة. انا مش هسيبها تغلي خالص في المية، يدوبك بس كده نص دقيقة جوه المية السخنة. هي مش هتلحق تغلي معاكي لان احنا اساسا حطينا الملوخية قبل ما المية تغلي، تكون خلاص قايمة على غليان. اوعي تحطي الملوخية في المية وهي لسه باردة او على الاقل دافية، لازم تكون خلاص داخلة على غليان علشان لونها ما يغمقش معاكي. بعد كده هشيلها على طول من المية السخنة وهحطها في المية الساقعة اللي فيها مكعبات التلج. بصوا الملوخية بقى لونها عامل ازاي، بقت خضرة خضار رهيب. تمام كده. بعد كده بقى هسيبها برضو في المية المتلجة دي حوالي برضو نص دقيقة كده او دقيقة كاملة يعني. بعدين هاخدها بقى اضربها في الخلاط او في الكبة حسب المتوفر عندك وحسب اللي انت تحبيه. عايزاها ناعمة زي حالاتي كده اضربيها في الخلاط، عايزاها خشنة شوية اضربيها في الكبة، وبتبقى بالجمال والروعة ده. احلى واطعم واجمل من الجاهزة مليون مرة. هتقعد معاكي سنة في الفريزر مش هيجرالها اي حاجة، ولا لونها هيغير ولا جودتها ولا طعمها هيتغير. بعد كده انا بحطها في اكياس وبشيلها على طول في الفريزر. هوريكم دلوقتي كيس معايا كنت مفرزاه، يعني بالامانه هو بقاله 3 شهور بس عندي. هوريهولكم دلوقتي نفس الخضار بتاع اللي انا لسه حالا عاملاها. على ضمانتي هاتي الكميه اللي تكفيكي طول الشتاء من الملوخيه وهي رخيصه اليومين دول، وخزني بنفس الطريقه، صدقوني على ضمانتي. انا معتمده الطريقه دي من زمان جدا. بصوا الجمال، بصوا الملوخيه لونها اخضر وعامله ازاي. عند الاستخدام هتطلعيها من الفريزر وتحطيها في الشوربة وهي سخنة، وبعد كده لما تفك هتحطيها هتحطي عليها على طول طشة الملوخية. بصوا ده الكيس اللي انا كنت مفرزاه بقاله 3 شهور عندي. يا رب تكون الطريقة عجبتكم النهاردة. سلام.